اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم راهو الطقس تحفون، الشميسة طالعة. حبيت نعمل vidéo deux en un. الكلام اللي باش نحكي فيه ماذا بيا تتبعوني jusqu'au bout، jusqu'à la fin de la vidéo، c'est très très important. ça n'a rien à voir مع الفيديو. راني هزيتكم ال magasin تحفونا برشا برشا، فيها des bons plans، فيها le prix نتاعها raisonnable، فيها un peu de tout. الحاجة الباهيه في ال magasin هذه راهو par thème، par couleur، يعني تلقي فيها برشا حاجات على حسب ال thème اللي عملته انت. ونتصور اسمها L'Incroyable، ونتصور راهو vous pouvez taper sur internet. تنجموا à côté de chez moi فما واحده، mais après il faut voir، je crois ما فماش برشا، مش كيما Action، tout ça. لكن اليوم البنات والولاد والكل، كل الناس الكل يسمعوني، اليوم جيتكم بالفيديو هذا. ال but متاعي حبيت نحكي في موضوع هام برشا، اللي هو راني معناها ça fait un moment، هو الموضوع هذا قديم راهو، لكنني ça me touche énormément، اللي هو باش نحكي على ولاد بلادي وبنات بلادي اللي نسميهم رجال بأتم معنى الكلمة، والبنات كيف كيف نسميهم vraiment رجلة، رجال رجال بأتم معنى الكلمة. كيفاش راهو معناها المبادرات اللي قاعدين يعملوا فيها، peut-être فما ناس ils sont au courant et pas d'autres. يعني واحدة من الناس ما نعرفهمش وجها لوجه ولا jamais حكيت معاهم، ما نحبش نسميهم على خاطر نخاف ننسى واحد ولا حاجة، والناس كلها عاطية مجهودها. يعني راني نعرفهم juste على من السوشيال ميديا، يعني نشوف فيهم في الفيسبوك tout ça، ونشوف في المبادرات اللي قاعدين يعملوا فيهم. vraiment c'est très très touchant. يعني نحكي لكم par exemple على المبادرات الاخرى هذه الاخرى اللي صارت، ولو انهم راهم ça fait des années اللي هما قاعدين يعملوا في حملات ياسر ياسر intéressantes، كيما par exemple الحملات هذه نتاع العيد، نتاع يتفكروا الناس اللي في البلاد. نقول معناتها كان فما منهم من كل بلاصة فما شوية ناس يفكروا كيما يفكروا هما، راهي الدنيا هانيه، راهو c'est la belle vie. على خاطر نشوفهم مخلين عاطين مجهودهم، منقصين وقتهم مع صغارهم، منقصين من وقتهم في خدمتهم، peut-être مقصرين شوية في برشا حاجات، وعاطين مجهودهم ما هم رابحين منها حتى شيء. كيما هما يقولوا صبابين الماء على اليدين، معناتها هما juste يوصلوا في المعلومة، juste يحاولوا بمجهودهم يفك منك انت اللي عندك باش يعطي للي ما عنداش، بالساهل، بالقوة، بالكلام، يحاول بكل مجهوده باش يرضي اللي زوالي، وباش يعاون خوه وباش يعاون ولاد بلاده. علاش؟ كلنا نحبوا بلادنا وكلنا نخموا في بلادنا، لكن ما نخموش كيفهم. يعني كل واحد هزته الدنيا، كل واحد يخدم، كل واحد يجري على صغيراته. اني نشوف هيك الاخت اللي تخمم مازال حوايج العيد ما شرتهمش، مازال ما شرتش لولادها حوايج العيد، ما خمتش اصلا في ولادها ça se trouve، والليل ما رقدتاش على خاطر تخمم في الوليدات هاكم اللي لموا لهم باش يعملوا لهم، باش يهدوا لهم حوايج العيد والكل. يعني هي elle s'en fout complètement، صغيرها قاعد يلبس tous les jours، قاعدة تشري له في الحوايج، وهي ما على بالهاش شرت له ولا ما شرتلاش حوايج العيد. قاعدة تخمم في الصغير الاخر اللي لازمه حوايج العيد، au moins يفرح في العيد. هذه حاجة ça m'a vraiment touchée، وراهو مجهود، راهو ما احنا قاعدين نشوفوا غير الحاجات اللي قاعدين يبوبليو فيها، لكن راهو derrière ça c'est du boulot، معناها فما خدمه. نقول لكم حاجة juste، بالكش فما ناس يقولوا راهي قاعدة تعمل في la pub ولا حاجه. هما ils ont pas besoin de moi déjà، بالك ما يعرفونيش خلاص وما يعرفوش حتى قناتي. Ils ont pas besoin de moi باش ما شاء الله معروفين، ربي يزيد ويبارك، معروفين، الناس كل تعرفهم بطيبه قلبهم، بطيب، وكما يقولك ساعدك يا فاعل الخير. Donc ما نعرفهمش، juste حبيت puisque مازال والله ملي حليت القناة نتاعي وكل حبيت direct نحكي فيه الموضوع على خاطر ça me touche énormément، mais جت الفرصه. لا غالب، les vidéos اللي فاتوا ما كنتش نجم نحكي على الموضوع هذا خاطر كنت يلزمني نفسر اللي فما في الفيديو. Mais puisque الفيديو هذه راهي على juste على في وسط magasin، donc نجم je peux me permettre de parler de ça ونحكي فيه بكل شرف على خاطر نفتخر بولاد بلادي وبنات بلادي اللي هم زاد رجال، رجال بأتم معنى الكلمة. ونزيد نعاودها، ما شاء الله عليهم. وكان كل واحد فينا يخمم في غيره راهو. أن كي نعطيكم، كي حليت القناة متاعي مش غير باش نقول des bla bla bla، راني حليتها باش نحكي معاكم بكل مصداقية. حاجة c'est un vécu عشته، حاجة عشتها نعاود لكم عليها بكل كيفاش honnêteté، معناها من ça sert à rien de mentir. نحكي حاجة اني نقول لكم par expérience، راهو تعطي منا يجيك منا من حيث لا تدري. ما تخافش تقول نقصك ال 1 euro من ال portefeuille نتاعي، ال portefeuille نتاعي باش يخف وباش ينقص. ما تخافش، غدوه تلقى ال 1 euro هكا تلقاه double، ما تدريش عليه منين يجي. اعمل الخير تلقاه، كيما يقولوا ناس بكري، اعمل الخير تلقاه. على خاطر و mais c'est pas grave راهو ما لقيتاش الخير فيك انت غدوه عملت، اليوم عملت الخير وما لقيتش un retour، ما تستناش ال retour، على خاطر تنجم تلقاه في صغيراتك، تنجم في امك، في حد من فاميلتك. الخير هاك اللي عملته انت يرجع في حد من حبيب، في حد proche لك انت، يرجع لهاك الخير. Donc تفكروا ديما، تفكروا كيما انتم راهو ربي حط حبكم، خيرك انت، خيرك من قداش من واحد جابك وحطك في البلاد هذه. Même si تنجم تقول اني تعبت باش نوصل للبلاد هذه وتعبت وجيت وشقيت وخدمت وكل شيء، اي لكن كنت تنجم تعيش في الهند في بلاصة وين vraiment ميزيريا وكل، يعني ما تنجمش حتى تكون روحك. ربي خيرك وحطك في البلاد هذه. تفكر، c'est comme un remerciement، تفكر غيرك، معناها كيما انت معناتها كنت محظوظ و malgré خدمت وسعيت وكل شيء، لكن انت محظوظ، عندك برشا برشا حظ انك دبرت خدمة par rapport à d'autres ما عندهمش، ما يخدموش مساكن كل شيء. ديما تفكر غيرك، راهو c'est par expérience، راهو كي تتفكروا الناس حتى بحاجات بسيطة راهو ربي يتفكركم، ما ينساكمش خلاص. Il faut penser aux autres، comme ça Dieu ne vous oubliera pas. هذه حاجة قاعدة خذوها مني وحطها في روسكم et c'est un vécu راني عايشاته. راهو تفكروا، راهو هذا ولاد بلادي اللي قاعدة نحكي لكم عليهم. Peut-être انت ولا انت اللي تسمع فيا تنجم تكون ماكش من بلادي، يعني tu sais pas de quoi je parle، يعني ماكش مواكب الاحداث، لكن تنجم حتى انت تنجم تعمل مجموعة تنجم تعاون بها ولاد بلادك. تحب بلادك، تحب ال quartier متاعك، تحب الجهة متاعك وين تسكن، تحب ماذا بيك ديما تنجح، تطلع البلاد متاعك. Donc اعمل مبادرات، حتى مبادرات بسيطة، راهو فليس مع فليس، عملوا مبادرات، عملوا اجتماعات. اني راني ماذا بيا j'aurais bien voulu نكون في بلاصتهم، خاطر حاجة كيما هيك تفرحني. كي نفرح الناس اني نفرح. وراهي ماهيش excuse الواحد يقول لا ما عنديش الوقت، عندي صغاري، عندي الخدمه، عندي ما نجمش، ما عنديش الوقت. يعني كان كل واحد يجبد روحه راهو، يعني كل واحد يخمم غير في روحه. لكن علاش هما ما عندهمش صغيرات؟ ما عندهمش؟ عندهم bien sûr، عندهم مشاغلهم، عندهم اهلهم، عندهم الله اعلم بهم. لكن malgré ça خمموا. علاش يعني تو حبيت والله الفيديو هذه exprès قلت باش نعملها، على خاطر نحب vraiment نعمل لهم تكريم، حتى كان ما يشوفونيش، ça se trouve ما يشوفونيش، ça se trouve ما يعرفونيش، ما يعرفوش قناتي، لكن نحب نكرمهم على خاطر كيفاش يقولوا يتسموا جنود الخفاء ولا كيفاش يسموا فيهم، يعني هما يعملوا في الحاجات vraiment grâce à ربي avant tout et grâce à eux اللي باش معناتها برشا ناس تفرح في جرتهم. Encore une fois، كالعادة الفيديو قصيرة والكلام برشا وما نجمش نحكي معاكم اكثر من هيك. وما تنسوش باش تشتركوا في القناة وتدعموني، وتوا نقول لكم bye bye.